راسب بالشهريات وخايف ما تدخل وزاري. راح اعطيك ابسط طريقه تدخل بيها وزاري، فتعال وياي خلينا نتعلم الطريقة. اول امر المفروض تعرفه انت اللي هو التقسيم الوزاري يكون بهذا الشكل: الفصل الاول، نصف السنة، الفصل الثاني. نفرض ان انت بالفصل الاول راسب محصل 30 درجه، المفروض تعرف انه هاي 30 جايتك منين؟ انت محصل شهر اول 30 وشهر ثاني 30، مجموعات مقسمات على اثنين طلعتك 30. المفروض تعرف هاي المعلومة. انت هسه انت محصل 30 ودرجتك حيل قليله، هل انه راح تدخل وزاري او لا؟ نعم. شو تسوي؟ بنص السنة لازم تطلع 60 درجه، و60 درجه جدا سهلة. انت بالمجموع الكلي لازم تطلع 150 درجه بالصافي، عندك 30 وعندك 60، ال 60 تزن نفسها مال نص السنة، صار عندك 90 درجه. ايش قد تحتاج حتى تنجح؟ بالفصل الثاني لازم تطلع 60. ال 60 مال الفصل الثاني لازم تطلع شهر اول وشهر ثاني 60، ينجمع تقسمها على اثنين يطلع لك 60، تجمعهن 30 و60 و60 يطلع لك 150. انت هنا اعتبار الداخل بهاي المادة. وملاحظة مهمة، الدخول الوزاري ب3 و10 درجات، يعني عندك ثلاث مواد عادي ترسب بيهن ومادة رابعه بال40 وتصير 50 بعد اضافه ال10. فطلاب الدخول الوزاري جدا سهل، وما اتوقع طالب ما يدخل على هاي المساعدات.